بسم الله الرحمن الرحيم. الاخوان بزاف فيكم كيتفرجوا في الفيديوهات وما كيشاركوش، حاولوا تشاركوا في القناه، دعموا خوكم في الله، وتحياتي وديما وداد. المهم الاخوان، الموضوع ديالنا المهم هو ما وصل اليه حال فريق الوداد. اخوان هادشي اللي وصلنا ليه اقسم لكم بالله الا يدمي القلب. انا ما بقاتش عندي عرفتي التعابير، خانتني الاخوان. دابا راه كنهضر مور الفيديو، مور الماتش مباشره كدرت فيديو. اقسم لكم بالله، حيت انا عارف خوتي الوداديين هما اللي غيحسوا بيا، لان ودادي هو اللي غيحس بودادي دابا حاليا. نساو دابا، خليهم يطلعوا علينا دابا. شوف عطاتهم الوقت، طلع مع راسات كي بغيتي، فهمتي؟ طلع علينا، هادشي اللي عطا الله. بالنسبه لمحمد بن شريف انا راه ما كنلوموش، اول حاجه. ثاني حاجه الاخوان، راه البيت شي البيت الاخوان كيلخص كلشي، اقسم لكم بالله. دابا انا علاش انا في نظري خاص تعطى فرصه لابناء النادي، مادام حنا كنعيشوا هذا المستوى وهذا المستوى الهزيل والكارثي، لا سيما من بعض اللاعبين اللي بلا ما نهضر عليهم، اولهم الحارس. علاش الاخوان ما نلعبوش ابناء النادي ونعتمدوا عليهم ياخذوا ماتشات في رجليهم؟ ولكن السؤال الاخوان انا اللي كنطرحه، فينا هما المنخرطين ديال فريق الوداد؟ واش بغيتونا راه غنافسوا على الطيوح هذا العام؟ عقلوا فين قلتها لكم، شي الا بقى الحال على هكا غنافسوا على الطيوح في عهد هذا الرئيس الفاشل، الرئيس اللي جا. اش نقول لكم الاخوان، الله ياخذ فيك الحق. انا هادشي اللي غنقول لك اخويا، كما مرتينا في صحتنا، عذبتي الوداد، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. جايب لي غا صحاب التصاور، هذاك خالي وافي، خويا قهرتونا والله تتقهرنا، اقسم لكم بالله العلي العظيم الا ولينا ماتش مور ماتش العذاب الاليم الاخوان. اقسم لكم بالله ما بقينا قادرين نتفرجوا، كنتفرجوا غير على هذا النادي. حشومه هادشي اللي وصل ليه الوداد، اقسم لكم برب الكعبه لا حشومه. لاعبين كي لعابه كيدخلوا باش يكملوا 90 دقيقه وتيخرجوا. هاد فاكا هذا وعامين وانت لاصقو، شي لعابه الاخوان وما كيجريش، ما كيدير حتى حاجه، واقف واقف الاخوان كيتفرج بحالنا. بن يدر تا هو خويا، دعيناك الله كيما رديتي الوداد هكا، الله ياخذ فيك الحق. هادشي اللي غنقول لك، لان هادشي اللي وقع للوداد راه اقسم لك بالله الا حشومه. والمنخرطين الاخوان فينا هما هاد المنخرطين؟ بلا ما تبقاو تشيروا بالتهم وتقولوا هذا اللي ديروا حل دابا، حل، خاصنا حل، خاصنا حل. هاد السيد هذا يمشي بحالو، ديروا اللي بغيتو، ديروا اللي بغيتو، هاد السيد خصو يمشي بحالو. تقلبوا لنا على رئيس اللي كيليق بهاد النادي. بركه من هاد العبات، راه حشومه، راه نادي بالقيمه والمرجعيه ديال الوداد خصو رئيس يليق بهذا الفريق. تحياتي الوداديين الحرار، عطيوني الاراء ديالكم في التعاليق وتهلاو.